routes اللي غنديرو require فيها طاف routes users. حنا امبورتينا شنو امبورتينا هاد الفيشي. علاش كيقولك نود جي اس تري سكالابل اوفير على موديفيكاسيون؟ حيت فيه ان سيستيم مودولير، تقدر دير موديفيكاسيون في اي موديول واش امبورتي امبورتي، دونك كيبقى عندك في كل مره تقدر تزيد شي حاجه. وباستعمال مونغو دي بي اونكور صافي سي وصلتي لابوجي ديال لا سكالابيليتي. دونك هنايا اون فوا امبورتينا داك الراوتس غنديرو خصنا نكريو واحد الميدلوير. هاد الميدلوير كيتكري هكا يوز. شنو كدير هاد يوز؟ احنا لاحظتو هنايا جيت وكتبت سلاش ابي سلاش يوزرز. الا بغيت يكون عندي واحد البريفيكس اونيك بوغ كلشي لي روت، غنجي لهنايا وغندير كوبي نيشان سلاش ابي سلاش يوزرز. اون فوا غيجي هاد سلاش ابي سلاش يوزرز غيجي لي لهاد الفيشي. انا بغيتو يجي لهاد الفيشي، دونك غنعطيه هاد الفيشي اللي ابليتو هنايا. فوالا. دونك شنو طرا دابا؟ قلنا ليه اون فوا تلقى هاد سلاش ابي سلاش يوزرز سير ليا لهنايا. فاش غنكليكيو على هنا هو هاد الفيشي ديالنا. اون فوا غيمشي سلاش ابي سلاش يوزر غيشوف شنو موراها. الا كان تيست غاجي لي عندي هنايا. غنشوفو هادشي واش خدام ولا كنخربقو. شنو سميتو؟ سلاش تيست ابي سلاش يوزرز تيست. قالك اتس وركينغ. دونك الحمد لله ما كنخربقوش. فوالا. دونك حنا عرفنا دابا كيفاش نكريو واحد لابليكاسيون اكسبريس، كرينا ليها الموديل، ودابا كنكريو في لي روت. عرفنا كيفاش نغيتيو دابا. دونك كيسكون في حنايا بغينا نعمرو نوتر باز دوني بور فوار واش elle اكزيستونت ولا لا وداكشي. دونك انبوستيو. كيفاش كنقول بوستيو يعني انكريو واحد اليوزر. دونك بور كريي ان يوتيليزاتور غنديرو سلاش اي بي اي غيكون عندها لو ميم. نديرو ريجيستر. لو بوت ديال هاد لا روت هو create a user. والبرايفسي ديالها هادي غتكون برايفت، ولكن بوغ لو مومون نخليها بوبليك، مازال ما غنديروهاش برايفت. دونك بوغ كري شنو كنديرو؟ فاش كدير شي فورمولير و تبغي تسوبميتيه كتسوبميتيه بالبوست. حنايا غنكريو قلنا ريجيستر ياك، غيكون سلاش ابي سلاش يوزر اللي هي بريفيكس كومون زايد على بعد ريجيستر ريك ريز كالباك ديالنا ياك ونجيو. دونك حنا شنو بغينا اون فوا عندنا بحال دابا واحد لي انبوت تاغ مثلا. غادي فين نوريكم علينا. عندي ها انت بحال دابا هنا انبوت تاغ الاول كتبت فيه يوزر نيم طه، الايميل نديرو طه@gmail.com. بحال دابا درنا هادشي بغينا اون فوا نكتبو هادشي ياخد لينا داك الكونستركتور ويحط فيه هاد لي دوني اللي غيكريو لينا اون انستانس ديال ان يوزر، وهاديك الانستانس نسوفغارديوها في الباز دوني. كيفاش كنديرو اسيدي كنكريو واحد لا فاريابل يوزر. هاديك اليوزر الي ايغال نيو يوزر بحال في الجافا. كنديرو اون انستانس بوغ ديك الانستانس كنعطيوها كوم بارامتر واحد لوبجي. هذاك لوبجي شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه هادشي الاي دي. شنو هو الاي دي؟ اي دي هنا غنحتاجو مونغوز const mongoose equal require mongoose. دونك الاي دي هو mongoose dot types dot object id. هنا لا ميثود. من بعد قلنا اليوزر نيم ياك ماشي نيم. يوزر نيم فين كيدار؟ فين كاين نوغول الدراري؟ هاد انبوت وهاد ايميل قلنا كيديروا في دي انبوت فورم. دونك الانبوت فورم فين كيكونوا في الريكويست ديال لو كليون، وفين في الريكويست في البودي.
ويلي شحال نقول. دونك ريك دوت بودي دوت يوزر نيم لو نون ديال الميل. الايميل كذلك حنكري جريد تيبل، هادوك مصريين الهربا فهادشي. وقلنا الباسورد ريك بون بودي بون باسورد. فوالا دونك حنا شنو كنديرو؟ كناخدو ان بارامتر ياك، كنمشيو للانبوت فورم ديالو. خديت لو موفيز اكزومبل هذا. كنمشيو للانبوت فورم وكنحطو بحال كنكريو اون انستونس بديك لي دوني اللي كنعطيو. هنايا كاين دو ميثود، يا اما كناخدو هاد اليوزر ديالنا وكنديرو ليه دوت سيف، وعلى داك دوت سيف كنديرو دين والكاتش حيت كتريتورن لينا واحد لا بروميس. انا هاد الميثود ما كتعجبنيش، كتجيني متخيله شويه. سينو اش كنديرو الميثود الثانيه واللي هي كنظن بلو افيكاس، بما ان هذه ما عرفناش فوقاش اتيكزيكوتا. دونك سي اون ميثود اسينكرون، كنديكلاريوها كوم ايطون اسينكرون بهاد الكيورد. وهنايا كنكريو واحد لا نوفيل فاريابل سميتها سيفد يوزر، سميوها اللي بغيتو. هذيك سيفد يوزر هي يوزر دوت سيف. دابا اش كنقولوا ليه هنايا؟ هاد يوزر دوت سيف فوقاش غدير فاش غيكون عندنا شي يوزر فريمون غتيكزيكوتا هاد لا ميثود، ولكن خصنا نقولوا ليه يتسناها، يتسنى حتى شي واحد يابلي لينا هادي. دونك غنعطيوه الكيورد اويت. صافي هنايا ساليتي القضيه ديال السوكارد في الباز دوني. كيبقى الفيريفيكاسيون، فهمتي؟ الا كانت عندك شي ايرور الله يستر، طرات لك شي ايرور ولا شي لعبه، غادي فيريفيها واحد تراي كاتش. الا اون كاد سوكسي غنصيفطو واحد الستاتوس كود 200 و send ان ميساج عاوتاني فيه user has been saved. سينو اون كا ديرور غنصيفطو ان ستاتيو ديال اون ايرور دو سيرفور مع هاد الايرور اللي كنباسيو هنايا. فوالا دونك نورمالمون داكشي كلين عندنا. دابا اون فوا كرينا هادشي نورمالمون فاش غنخدمو بوستمان وغنسوبميتيو خصو يتكريا في الباز دوني، ولكن بور لو مومون مازال ما درناش اون كونيكسيون مع الباز دوني. دونك غنرجعو لابل جي اس وغنديرو const mongoose require mongoose. غنمشيو للكلاود. دابا هنا فين كتقال القضيه شويه، حيت على حساب البيسي ديالك فهمتي، وانا بيسي راه على حق الحال يكون داكشي تقال شي شويه، تصبروا معنا اخوت. دونك اون فوا كتدخل لهاد الاطلس مونغوز كيقول لك واش بغيتي تكري كلاس سيرو، داكشي دي زيتاب دو باز. انت غتبقى باين داكشي، غتكري عليك واحد كلاستر بحال هذا. ها هي هنا كاين بيلد نيو كلاستر. انا درتها 7 دقائق وانا ما بغيتش نكاتي الفيديو. دونك اون فوا غدير نيو كلاستر غيولي عندك واحد الكلاستر بحال هذا. غتمشي لهاد كونيكت. حنا شنو بغينا نكونيكتيو الباز دوني ديالنا لواحد لابليكاسيون. غتجي الوسط غتاخد يا الدرايفر كامل اللي غتكوبيه في الاب دوت جي اس، يا غتاخد هاد سترينغ. دونك اون فوا خديتيه غتجي هنايا ودير شو داتابيس mongoose دوت كونيكت. هاد mongoose دوت كونيكت كتاخد اون جينيرال دابا 3 بارامتر، حيت راه واحد الديبريكيشن اللي خصها تاخد فيها واحد لو نوفو بارامتر، ان بارامتر ان نوفو بارامتر. دونك هنايا كنباسيو سترينغ ديالنا اللي هو هادي كامله، ديك هادي خصها تكون كاشي نورمالمون.
مع الباسورد انا عاطي read write ياك. و لو دوزيام بارامتر اللي هو جديد هو هاد new use new URL parser. كتاخد لا فالور true وواحد الكول باك. هاد الكول باك شنو كتقول فيه؟ console log connected to database. فهمتي؟ ها باش تشوف واش فريمون تكونيكتيتي. هنايا غنلاحظوا هاهي تكونيكتينا للباز دوني. غنفورماتي الكود باش يبان لكم داكشي نقي. فوالا دونك هادشي كلشي مزيان. تكونيكتينا للباز دوني، كرينا الموديل ديالنا. هنايا كان خصني ندير واحد، هادي اول ايطاب 0 كونيكت تو داتابيس. الدراري سمحولي نشوف واش مازال كيريكوردي. مازال كيريكوردي. دونك ليطاب الاولى كاع كان خصني ندير كونيكت تو داتا، ولكن هادشي ماشي بون براتيك. من المفروض انه هاد لاشين ديالك تكون كاشي. انت فاش تجي تبوشي الكود مخصكش تبوشي هادشي. دونك شنو كدير؟ كتانستالي واحد الباكاج سميتو دوت اي ان في. هذا il te permet de créer داك لي فيشي دوت اي ان في اللي كيكون فيه داك لي فاريابل لونفيرونمون اللي خاصين بالبروجي ديالك. دونك اون فوا تانستاليه غتجي هنايا جلوبالمون. فهمتي؟ هاد بالنسبه للدراري التليفون كيصوني قطع عليا. قلنا هاد لي دوسي كاملين مسدودين. غتجي جلوبالمون غتكري واحد دوت اي ان في فولدر. هذاك الدوت اي ان في فولدر شنو غدير فيه؟ دي بي غتكري واحد لا فاريابل اللي شنو غدير فيها؟ غتحط فيها لاشين دو كونيكسيون ديالك وغتبدل هاد الباسورد بالباسورد اللي عطيت انا داير رايت بحال هكا صغيره. فوالا فاش تجي هنا غتحيد هادي كامله وغتامبورتي بعدا الباكاج ديالك require دوت اي ان في. وهاد الفيشي حنا بغيناه بالضبط سلاش config، ان فيشي دو كونفيغوراسيون باغ ديفو راه هو دوت اي ان في. دونك حنا ابلينا هنا نقدروا نستعملوا process.env.db connect. معرفتش واش سميناها بحال هكا هي هاديك. فوالا الا جينا رجعنا للسيرفر ديالنا غنشوفو كلشي مازال خدام. نورمالمون راه غادي ماغا سيرفر. هانتوما غندير واحد طن باش تشوفوا واحد الغدا ماغاش سيرفر listening on port connected to database. دابا هادي خدمه نقيه. حاجه واحده اخرى، هاد البورت هو مخصكمش، ماشي مخصكمش، من الاحسن ديروه بحال هكا. غتجي هنايا غديرو بورت وغدير واحد const port. هذا يا غيكون هو .env.port الا كان عندنا مديفيني تما، ولا 3000 وتاخدو هاد لا فاريابل وتحطوها هنايا. ها هو كلشي خدام دابا. دونك حنا كونيكتينا الباز دوني. نورمالمون غنمشيو للبوستمان ديالنا. حلو بوستمان اربيتي ما يتقالش حيت الا حليت بوستمان غتشبك. ونحاولوا نسوبميتيو شي يوزر ونشوفوا واش يتصوفكاردا في الباز دوني. فوالا